السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خوتي الجزائريين، مرحبا بكم في فيديو جديد. وكما العادة خوتي صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم في التعليقات، وصحة صيامكم وربي يتقبل منكم إن شاء الله، وربي يغفر لنا كاع الذنوب تاعنا في يوم عرفات هذا. ويلا نبداو في الفيديو خوتي. كما راكم تعرفوا، بعد الزيارة التي قام بها الرئيس عبد المجيد تبون إلى روسيا، صرات حيحاية في مملكة بوسبير الغربية، ونهار ما يحضروا voilà ما دارولهش tapis rouge، ما استقبلوش عند الطيارة، كيفاش منا فاهم كيما العادة موالفين ينبحوا، خليهم ينبحوا. عاود كي جا هنا الجزائر أشرف على عملية فجر 2023، هذه أول مرة يشرف فيها الرئيس تبون على عملية تكتيكية تدريب بالذخيرة الحية. وهذا التدريب هذا موراه دير تصريحات جد خطيرة على المغرب. كما راكم عارفين المغرب toujours دير في تحالفات مع دول واحدة أخرى باش تطيح الجزائر، ومؤخرا كشفت الجزائر شحال من خطة كانوا دايرينها، واحدة منها في إسرائيل والزوجة في هذاك القارب هذاك في وسط البحر، عرض البحر، وين ما كان عندهم لا trois G لا 2G، راكم عارفين toujours المخابرات الجزائرية حاجة ما تقدرش تلعب معاهم. هذه هي. المهم، شوفوا الفيديو تاع BBC Trending ومن بعد نهضروا على الامور الخطيره اللي صرح بها الرئيس. غادي زوج ثواني برك، دعمونا القناه هذه ب j'aime باش ما ينحوناش فيديوهات هذو اللي رانا نديرو لكم، وباش ما يديرولناش signal ويطيروا لنا القناه. ماذا بكم ديروا لنا j'aime الله يحفظكم، حاجه سهله، دير j'aime ودير partage. كيما راكم تشوفوا المروك toujours بهذيك العقليه تاعها تحوس تمرر هذيك الممنوعات، الماده الممنوعه الى الجزائر. ومؤخرا قال لك راهم يمروا في les faux billets. هنا رئيس جزائري راه عارف واش راه يهضر، عنده معلومات، هي المخابرات الجزائرية دائما تجيب لنا المعلومات بدقة وبالتفصيل من عند من راهم جايين، شكون راهم يحاكموا، شكون راهم يديروا، وهذه هي. المهم، خاوتنا المراركة، واش نقول لكم، العياشة هذوك اللي راهم يظلوا نهار وما ينبحوا علينا، بيسقسيكم المناورات المغربية شحال كاينة من مناورة راهم يديروها الملك تاعكم في المغرب، ثم شحال كاينة من مناورة في العام. هنا في الجزائر toujours الجيش الجزائري في حركة دائمة، الله يحفظهم إن شاء الله، ربي يحفظهم، في حركة دائمة، مناورات هنا، مناورات الحدود تاعكم، مناورات هكا الحدود تاع ليبيا، مناورات الحدود كي يقول لها في الوسط، مناورات في الشمال، في الجنوب، هي في كل بلاصة. والحمد لله الله يحفظنا بلد تاعنا الجزائر، وربي يحفظنا الرئيس تاعنا تبون. المهم واش بغيت نقول لكم اللي راهم يقولوا باللي ماشي مدني وراح يكون فيكم كابرانات، رئيس الدولة الجزائرية أشرف على العملية التكتيكية بنفسه، ولا هذه ثاني ما تعمر لكمش العين. هي تبغوا تهضروا بزاف نتوما على بالك، malgré نتوما اليهود راهم قابضين لكم البلاد تاعكم، راهم حاكمينها بالبراثن تاعهم من الشمال للجنوب، من الشرق للغرب، راهم يتحكموا في القرارات تاعكم، يتحكموا في الحياة تاعكم كيفاش دايرة. déjà غير البارح داروا عندكم مظاهرات للمثليين، وراهم غير بشوي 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 يحتلوا فيكم. malgré هذا كاع هذا الشيء هذا اللي راكم تشوفوا فيه قدامكم، منكر اللي راكم تشوفوا فيه قدامكم، بصح راكم مركزين الاهتمام تاعكم للشعب الجزائري وللدولة الجزائرية. علاش؟ انا هذه اللي ما فهمتهاش. ويقول لك ودي كيفاش راك دير في الفتنه، وراك تعاير في المراركه، وراك تعاير في بوسبير ومنا، هذه ما كاش منها. هذه تشوف المعامله الند بالند، شوف دير فيا خير ندير فيك خير، تخرج لي فالصو نخرج لك انا ثاني كيف كيف، دير فيا الشر ندير فيك الشر، ندير فيك التير ماشي ندير فيك الشر. الله يحفظنا الجزائر بلادنا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.